أهلا بكم أعزائي المشاهدين. دولة عربية تطعن مصر من الخلف والملك سلمان يرد ببيان عاجل. آه، اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. احنا عندنا أخبار حصرية وأخبار مهمة جدا وأخبارنا صادقة وكلها لها مصادر محترمة وموثوق بيها. وأنا بشكر ثقتكم وتعليقاتكم، وأتمنى كمان الناس اللي بيستفيدوا بالترجمة يكتبوا عشان يشجعونا. احنا بنترجم الفيديو لكل اللغات الحية، ما يقل عن 12 لغة. ونتمنى لو هم بيستفيدوا بالترجمة يقولوا لنا احنا استفدنا بالترجمة عشان يشجعونا نكمل ترجمة، وإلا نوقف الترجمة ونقلب اللغة العربية يكفي. طيب نتمنى يشجعونا بالتعليقات بلغتهم اللي هم سمعوا بيها الفيديو. هنقول تقرير عن دولة عربية تطعن مصر من الخلف والملك سلمان يرد ببيان عاجل. نقلت السفارة الأثيوبية لدى الدوحة أن السلطات القطرية تدعم حق إثيوبيا في التنمية، وتعتبر أن المناقشات بشأن سد النهضة تخص الاتحاد الأفريقي وحده. وقالت السفارة عبر حسابها في مواقع تويتر أن السفيرة الأثيوبية لدى الدوحة سامية زكريا غوتو التقت اليوم الأربعاء بوزير الدولة للشؤون الخارجية في قطر سلطان سعيد المريخي، حيث أكد الأخير أن بلاده تدعم حق إثيوبيا في التنمية، كما أنها لم تغير موقفها الثابت من قضية سد النهضة. وأشار المريخي حسب البيان الإثيوبي إلى أن مناقشة سد النهضة شأن يخص الاتحاد الأفريقي ويجب مواصلة بحثها. وأشارت السفارة الإثيوبية أيضا إلى أن المناقشات تطرقت إلى القضايا الثنائية بين البلدين. ونشرت وزارة الخارجية القطرية بيانا حول اللقاء الذي جرى في الدوحة، قائلا أن الطرفان استعرضا علاقات التعاون الثنائية بين البلدين دون ذكر أي تفاصيل أخرى. وعقد مجلس الأمن الدولي الخميس الماضي مناقشة أزمة سد النهضة القائمة بين إثيوبيا ومصر والسودان، إلا أنه لم يصدر حتى الآن قرار أو توصية بعد الجلسة. وأعلنت إثيوبيا مرارا رفضها لمناقشة أزمة سد النهضة في مجلس الأمن الدولي، داعية إلى بقائها في الإطار الأفريقي. وشهدت العاصمة القطرية الدوحة يوم 15 يونيو اجتماعا لوزراء الخارجية العرب لبحث آخر تطورات قضية سد النهضة، وأكدوا خلاله دعمهم لمطالب مصر والسودان في التمسك بضرورة توقيع إثيوبيا على اتفاق قانوني ملزم بشأن سد النهضة. وأكد وزير الخارجية القطري محمد بن عبد الرحمن الثاني عقب اجتماع الجامعة العربية إن بلاده ستقدم أي دعم يطلب منها من الدول الشقيقة، مشددا على أهمية الزخم العربي. ده اللي قالوه في جلسة الجامعة العربية. أما اليوم فهم بيدعموا التنمية في أثيوبيا. طبعا اليوم استثمارات في أثيوبيا. مصدر الخبر ده جريدة وموقع روسيا اليوم. الملك سلمان يرد ببيان عاجل على كل الناس اللي عايزة تدخل مصر، ودايما بيظهروا في المحن. في 30 يونيو ظهر بقوة السعودية دعمت مصر بقوة، وتحدت باستثماراتها في أمريكا. قالت هددت بسحب استثماراتها 700 مليار دولار من أمريكا، ووقفت بجانب مصر. اليوم بعد اجتماعها برئاسة الملك سلمان بيان جديد من الحكومة السعودية بشأن سد النهضة. جدد مجلس الوزراء السعودي خلال اجتماعه برئاسة العاهل السعودي الملك سلمان دعم المملكة للحقوق المائية المشروعة لمصر والسودان. وبين وزير الدولة عضو مجلس الوزراء ووزير الإعلام بالنيابة الدكتور عصام بن سعد بن سعيد أن المجلس استعرض مستجدات الأحداث والتطورات في المنطقة والعالم، مجددا على دعم المملكة ومساندتها لمصر والسودان بالمحافظة على حقوقهما المائية والمشروعة، ودعوة المجتمع الدولي لإيجاد آلية واضحة لبدء التفاوض بين الدول الثلاثة مصر والسودان وأثيوبيا
للخروج من هذه الأزمة بما يحقق مصالح دول حوض النيل ومستقبل شعوب المنطقة برعاية دولية وبالتوافق مع الاتحاد الأفريقي والجامعة العربية. هنا بيان السعودية انتهى. عايز أقول تعليق إن البيان ده مهم جدا جدا جدا، أولا للرد على من يقول أنه يدعم إثيوبيا في التنمية، ومن قال أن مصر لا تدعم إثيوبيا في التنمية. إذا كانت يعني مصر هي أول دولة تدعم تنمية إثيوبيا، ولكن هذا السد ليس للتنمية بل لغلق المحبس المياه عن مصر، غلق محبس المياه عن مصر. يجب أن تعلم الدول العربية والدول الأجنبية وكل دول العالم أن هذا السد ليس للتنمية. وأثيوبيا عندها سدود كثيرة جدا كان ممكن تولد منها كهرباء وتعمل تنمية داخل أثيوبيا، غير هذا السد الذي يعتبر دمار لمصر والسودان، دمار من الناحية الاقتصادية ومن الناحية الوجودية. الناحية الاقتصادية الزرع يعني تنقص المساحة الزراعية بنسبة 35% على الأقل، والناحية الوجودية قد يهدد مصر والسودان إما بالموت عطشا أو الموت غرقا. فمصر بتطالب بمفاوضات تكون ملء وتشغيل سد النهضة تحت سيطرة مصر والسودان وإثيوبيا، وليس لإثيوبيا حق غلق المحبس ونقص قطرة مياه واحدة عن مصر، وإلا ستحدث قلاقل في المنطقة. كما قال السيد الرئيس أن مياه النيل خط أحمر، وإلا ستحدث قلاقل يعني كبيرة جدا في المنطقة. هنا أرجع إلى بيان المملكة العربية السعودية، وبنشكر الملك سلمان على وقوفه بجانب مصر. وعايز أقول حتة جميلة جدا في البيان، حتة جديدة يعني حصلت، مش أول مرة تتقال. بيقول إيه؟ بيقول دعم المملكة ومساندتها لمصر والسودان في المحافظة على حقوقهم المائية المشروعة. ده كلام موجود من الأول. ودعوة المجتمع الدولي لإيجاد آلية واضحة لبدء التفاوض بين الدول الثلاثة مصر والسودان وأثيوبيا. أولا عايزين آلية جديدة، مش على نفس الأسلوب ونفس الكلام. آلية أولا تبدأ المفاوضات بعدم نقص حصة مصر للمياه، دي غير مطروحة للنقاش مصر والسودان. ثانيا هنا يقول لك للخروج من هذه الأزمة بما يحقق مصالح دول حوض النيل ومستقبل شعوب المنطقة برعاية دولية وبالتوافق خلي بالك من هنا، توافق مع الاتحاد الأفريقي والجامعة العربية. وأثيوبيا أصلا رفض كامل لتدخل الجامعة العربية في ملف سد النهضة. وهنا الملك سلمان مشكورا يشدد على يعني وجود الجامعة العربية في مفاوضات سد النهضة، لأنه الجامعة العربية تمثل وجود لكل من مصر والسودان، ومصر دايما تقف في صف اخواتها العرب. وما ننساش مقولة الرئيس عبد الفتاح السيسي مسافة السكة، وهذا الكلام تحقق في ليبيا وتحقق في غزة وتحقق في أماكن كثيرة جدا. الرئيس وقف وما زالت مصر تقف مع اخواتها العرب، ومصر ستكمل ولن يستطيع أحد إنقاص حصة مصر من المياه. وبنشكر كل من ساند مصر الملك سلمان. وفي نفس الوقت الدول التي تطعن مصر من الخلف، مصر هيجي وقت وهترد يعني الجميل ليها. يعني والشعب المصري حتى لو القيادة السياسية ما اتكلمتش، الشعب المصري يعني مش هينسى كل من طعنه من الخلف. تحياتي لكم، واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب.